كيعجبوني هذوك الدريات اللي كتقول لك انا ما عنديش مع السوشي، ولكن ديها عند مول البابوش تضرب لك اربعة الجبابل. كتاكل البابوشه وتبدا تقلب واش عندها الوليدات، بغات توصل، بغات تجبد من المخ. هذا هي النوع اللي كتكون خارج انت وياها كيضركم الجوع، كتقول شوف ياسين تعال تبعني، عندك عند واحد مول المسمن، انت تبعني واسكت. كتبع وكتسكت. كتوصلوا عند مول المسمن، كتدخل هي كتبدا تصاوب لك، كتقول لك ندير لك شوكولاتة ولا confiture، موالفه كل نهار كتجيب لي ضحيه. ولا كتلقى الراجل مجوج مرا دار معاه شي 20 عام ديال الزواج، نهار كيجيو يسولوك يقولوا لي واش كتبغيها، كيقول لهم دريويشه، والله الا دريويشه، والله الا دريويشه وصباره، ما كتكونسوميش وهزه ليا بهبالي. كانت شي وحده اخرى كون مشات بحالها شحال، وهي تا هي باركه عليك. واحد جداكم تا هي ولات كتضرب وتزقل، الناس باركين وهي باركه عليهم. عجيتو ما كاين باس، ياك ما غتباتوا. واحد خوكم كتسحابوه بعقلو، عنده 45 عام، كلشي الدار كيحترموه، الناس باركين، امك باركه مع الضياف وهو بارك في القهوة، مرة مرة كيعيط لها، هادوك مشاو ولا باقيين تما؟ شوفي غيباتوا، لوح لي ال chargeur ديالي، لوح لي ال chargeur، غنمشي نبات مع يوسف صاحبي. Ça va مراكش؟ جوج ديال البروجيات في المغرب عمرهم كملوا وعمرهم غادي يكملوا. ال projet الاول هو صافي انا غدا غندير الريجيم، عمرك غدير الريجيم اخويا، كتكذب على راسك. ال projet الثاني هو صافي غدا غنبدا نتريني، غنبدا ندير l'entraînement، غندخل la salle، عمرك اخويا غتدخل la salle. كاينين شي دريات مساكن كيتحمسوا من كثرة الحماس، كتمشي تشري لك حوايج l'entraînement قبل ما تدخل la salle، كتولي تلبسهم ملي تكون تسيق في الدروج، ولا كتشري هذيك الصمطه ديال لاكين عرفتوها، عمرها ما كديرها في la salle، كتولي ديرها الكسكاس ملي كتكون تفور على كسكسو. وكاينين هذوك الدراري تا هما اللي كيتحمسوا كيشري لك السطال ديال البروتين، كيخدم به مرة واحدة كتولي موعه كتقرص به. ولكن اكبر شمس العشية وكتوقع لينا كاملين هي ملي كنتحمسوا بزاف وكتمشي تخلص عام ديال la salle، كتريني فيها مرة واحدة، كتشيط لك واحد la carte صغيرة، كتبقى مرة مرة كتكون قاد في حوايجك وكتقول ها بدا ايامات l'entraînement، كتكذب على راسك اخويا انت. مازال الدريات كيعجبوني كيعرفوا يديروا الريجيم. الدريه كتبغي دير ريجيم كتمشي عند الطبيب كيقول لها شوفي الا بغيتي تضعفي وما تبقايش غير تعشاي صافي. كتجي هذاك النهار من عند الطبيب وكتعشى، كتقول حتى الغدا وندير الريجيم. عمرك غتبداي الريجيم اختي، انت كتكذبي على راسك. ولكن بيني وبينكم ما كنجيوكمش حنا ما كنعرفوا نديروا والو، ما كنعرفوا نفرحوا، ما نعرفوا نحزنوا، ما نعرفوا نضحكوا، ما نعرفوا نحبوا، ما نعرفوا نعبروا. شو دابا غير فاش كيكونوا جايين عندنا الضياف كتنوض الروينه في الدار، الحرب العالمية. با كيدخل لواحد البيت كيقول لكم سدوا عليا، قولوا لي ما كاينش بابا نشوف حتى واحد. امك يلاه كيبان لها السياق والجفاف، ما عرفت شحال هادي ما شافتهم. واحد اختك كتقول لكم طلقوا البخور، طلقوا البخور، كاينه ريحه الحوت في الدار، طلقوا البخور. واحد خوكم صغير وربرهوش، الناس باركين هو الصالون هو بارك عليك، ندخل نجيب لك حلوة، نجيب لك هاد الكرواسه اللي فيها الشكلاط، نجيب لك شميكه، ودخل للراس مالي انا خدام عندك. واحد جداكم حتى هي ولات كتضرب وتزقل، الناس باركين وهي باركه عليهم. عجيتو ما كاين باس، ياك ما غتباتوا. واحد خوكم كتسحابوه بعقلو، عنده 45 عام، كلشي الدار كيحترموه، الناس باركين، امك باركه مع الضياف وهو بارك في القهوة، مرة مرة كيعيط لها، هادوك مشاو ولا باقيين تما؟ شوفي غيباتوا، لوح لي ال chargeur ديالي، لوح لي ال chargeur، غنمشي نبات مع يوسف صاحبي. ولكن اللي ما بغاش يدخل ليا الراس انا هو كاين واحد النوع ديال الناس ما كيحطوا ال papier hygiénique والمعطر حتى كيكونوا جايين عندهم الضياف. ثقافة جينيكيه. شنو هو ال message اللي بغيتو توصلوا لينا؟ كيخرجوا الضياف كيحيدوا ال papier hygiénique كيرجعوا للماء بارد. عاوتاني نهار كتكون غاديين عند الضياف مصيبة اخرى، روينه اخرى، شكون غيمشي شكون ما غيمشيش، اش غديو في يديكم، اش غتلبسوا. امك كتقول لواحد اختك شوفي ما ديش ولادك كاملين، دي واحد. كتقول لها وما لا لاقيهم في الزرقاء، اللي ما بغاش ليا ولادي ما بغانيش انا، ما لا غتحط لينا البسطيله. حتى كتمو غاديين وكتلقاو باك لابس عشورط وبيسماطي ومريح في واحد البيت. كتقولي امك وانوض الراجل حنا غاديين عند الناس، فين غنمشيو نبركو مع العيالات؟ ويلا راه غيكون بشعيب وبشعيب غادي يرجعنا عن النفحه شهرين وحنا قاطعين. سيري صافي سيروا الا بغيتي، سيروا وجيبوا لي حقي. ما كنعرفوش حتى نعبروا عباد الله. واش كتلقى الراجل عنده 45 عام كيبان لك معقول تحتارمه، عنده واحد ال moustache قد اللوغو ديال الداسيا، كتخاصم معاه ما كيبقاش يشوف لك ستوريات ديالك وما بقاش يدير لك j'aime. ولا كتلقى الراجل مجوج مرا ضارب معاه شي 20 عام ديال الزواج، نهار كيجيو يسولوك كيقولوا لي واش كتبغيها، كيقول لهم ادريويشه والله الا دريويشه، والله الا دريويشه وصباره ما كتكونسوميش وهزه ليا بهبالي. كانت شي وحده اخرى كون مشات بحالها شحال وهي حتى هي باركه عليك. الناس في الدول الاجنبية اللي كيعرفوا الرومانسية كيشوف الجو ديال الشتو والبرد كيقول لها chérie شعلي ال cheminée وشي شميعات وصيفط لي الوليدات عند جداهم. حنا هنا كيشوف الجو ديال الشتو والبرد كيقول لها والجو اليوم ديال العدس واللوبيا فاتحة باقي شي قديدات تما. ولكن اش كتسنى من راجل كيخرج من الجامع وكيلقى صف ديال الناس مساكن كيسعاو وكيعزل الدريه الزوينة على باش كيدور معاها باغي يدير لاجر. كيقول لي صاحبو والراجل اللي حدا صاحبي حشومه راجل كبير، كيقول لي هو كتافو كبر من كتافي يمشي يخدم على راسو. الخروج عباد الله، الخروج ما كنعرفوش نخرجوا. نهار كنفكروا نمشيو نفوجوا كلنا كنمشيو لهداك station اللي في الطريق ونشوفوا الكفتة، وكتلاقى مع نفس الناس اللي كتعرف بحال ما خرجتيش، كتحس راسك ما خرجتيش. وكنا كنوليو نديرو راسنا ديك الساعة كنفهموا في اتاي، شوف بصله وماطيشه وشي براد يكون مشحر وشي مشاش يا خويا كيكونوا في هذوك القهاوي ديال الشيشة ديال الشوا. ورا مع قاطعه كتبقى تخرج ليا بنت الحرام، اش غندير؟ وشي مشاش يا خويا مشرملين. تخيل معايا كتكون انت مريح كتاكل، كيتم جاي المش كيوقف على رجليه وكيدير لك، كتحط لي شوية الكفتة كيقول لك لا ديرها لي papier aluminium غنديها معايا، حاطها هي في الارض كتسحابني انا مش، انا راه يوميا هنا حتى اللي كتجي من الشهر للشهر. طاكسي عباد الله، طاكسي والله ما كنعرفوش نشدوه. دابا فاش كتبغي تشد طاكسي كبير اش كدير؟ كتلقى الصف طويل، كتمشي حتى الصف الطاكسي الاخران، كتقول لي خويا المدينة، كيقول لك راه اخويا خليتي من قدام. كتمشي خويا المدينة كيقول لك راه اخويا خليتي من الله. كتقول غنشد طاكسي صغير، كتوقف تشد طاكسي نص نهار ما كيبغيش يتشد لك، كيجي واحد خينا وكيدير راسو مطور كيوقف قدامك زعما نشد طاكسي قبل منك. حتى كتزيد حتى واحد الخطوات كتوقف قدامه كيزيد عاوتاني. ها بحال هاد النوع خاصهم يعطيونا ديك اللعيبة ديك الرشاشه ديال الاربيط، تقولي تفوت هادي نخلي ضربوك من الاخر. انا ما بغاش تفهم ليا، كتلقى عرس طالع ب10 المليون، جايبين صناجي، جايبين دقيقيه، كايرين قاعة، traiteur، كلشي ناشط. كتنوض واحد المراة كتخسر عليك 20 درهم، كتعطيها الجوق وكتقول لهم انا مزاوقه لما غنيو ليا على امي من الحنين ذاك الديس ديال والعاليه. عرفتي كلشي كيولي يبكي، كلشي كيولي يتنخصص، كلشي كيطيح عليه الضيم. العروسة مسكينه ميته ليها امها كتبدا تبكي، الماكياج كيتخسر لها في وجهها. الناس كينوضوا يبداو يعلقوا لها كيسحبوها هي الصناجي. العريس كيشوفها كتبكي كيطلع ليه الدم، كيقول لها ما كيتفكرتي الماضي ديالك، راه كاع عندنا ماضي. حتى هو كينوض على الجوق كيجبد 200 درهم كيقول لهم غنيوا لي داك ال disque ديال راني خليتها لك امانه، تهلا فيها ما تغبنهاش، هذيك حبيبتي انا. الذوق ما بقاش عندنا عباد الله. سمعوني مزيان، 95% من الناس اللي كياكلوا السوشي غير كيمثلوا علينا باللي السوشي بنين. السوشي ما بنينش، عياقه. زعما دابا ولات موضة كتاكلي السوشي راكي classe، واخا تاكلي البيض ديال النمل، الكافيار ديال النمل، حرشه اختي حرشه بدون نقاش. كيعجبوني هذوك الدريات اللي كتقول لك انا ما عنديش مع السوشي، ولكن دي عند مول البابوش ضرب لك 4 جبابل. كتاكل البابوشه وبدا تقلب واش عندها الوليدات بغات تمص بغات تجبد من المخ. هذا هي النوع اللي كتكون خارج انت وياها كيضركم الجوع، كتقول شوف ياسين انت تبعني عندك عند واحد مول المسمن، انت تبعني واسكت، كتبع وكتسكت. كتوصلوا عند مول المسمن كتدخل هي كتبدا تصاوب لك، كتقول ندير لك شوكولاتة ولا confiture، موالفه كل نهار كتجيب لي ضحية. والمرض، المرض اعباد الله ما بقيناش كنعرفوا المرض. كتلقى الراجل مريض كتمشي تشوفه كتقول لي شوية، كيقول ما كاين ما شوية اخويا، الموت هذه لا داير شي ذنوب راني كنخلص فيهم. باش كتحس؟ كنحس بمشارني اخويا كيتقطعوا فيهم الزيزوارات، كنحس براسي بحال البيضة، ودنيا كيصفروا عليا، رجليا كيتغزغزوا، ركابيه كيتنملوا عليا. دابا تولي ما كاين ما غنولي ما شوية. كيديو على الطبيب، كيقول لي الطبيب مالك باش كتحس؟ كيقول لي والو دكتور، على كليتها كنحطها. واحمد الله ملي كتحط الناس ما كرهوش، حمد الله اش بغيتيها تبقى عندك. ميرسي مراك.